السلام عليكم غالياتي، ان شاء الله تكونوا بخير بصحة جيدة، ان شاء الله تكونوا لاباس، صحتكم لاباس. جبت لكم وصفه الموسكوتشو ال hachoir، أو كما قال لك ابسط من هذه الوصفة ما كانش. جربوه شوفوا كيفاش يجي، قطن خفيف هشيش البنات، قطن ريشه ما شاء الله، ويقطع لكم كمية كبيرة، مكونات اقتصادية، وغادي نخلطوا كل شيء مع بعض وتحصلوا على هذه النتيجة. شوفوا البنات، نوضي دروك الا عندك البيض والسكر والزيت، نوضي ديريه لوليداتك مع قهوة العصر، حطيه لهم وتفرحيه بيهم. شوفوا البنات كيفاش يجي، شوفوا خفيف خفيف قطن يجي ما شاء الله البنات، ان شاء الله تجربوه. شوفوا فتت لكم كاع هذه باش تشوفوه. روحوا البنات طريقه التحضير، ركزوا معايا في طريقه التحضير، اسهل من هذه الوصفة ما كانش. شوفوا البنات، نجيبوا ال hachoir تاعنا، كاع راه عندكم hachoir، ما كاينش اللي ما عندهاش hachoir، قليل اللي ما عندهاش hachoir. نجيبوا زوج حبات بيض يكونوا بدرجة حرارة المطبخ، نضيفوا زوج حبات بيض تاعنا. شوفوا غادي نخلطوا كلشي مع بعض، كاع الخليط نخلطو مع بعض، نخلطو نديروه في ال plat وندخلوه يطيب في وقفه، في ربع ساعة تكوني موجده هاد الموسكوتشو تاكليه بالصحة والهنا. عندي زوج حبات بيض، عندي كاس ناقص اصبع سكر، نترحم على هذوك الناس مساكين تاع ضحايا حافلة ولاية العلمة رايحين لبومرداس مساكين، ربي يرحمهم ان شاء الله، واللي مرضى في السبيطار ربي يشافيهم ان شاء الله. والله على بالك توشونا في والله انا بعدا توشاوني في قلبي مساكين، رايحين نزهة يحوسوا لقاو رواحهم مساكين موتى. واش نديرو، هذه هي الدنيا الحمد لله، كاع رايحين لهذيك البلاصة ان شاء الله ربي يرحمهم. هذه هي البنات مساكين. نولوا الوصفة. شوفوا درت كاس ناقص اصبع سكر وكاس ماشي مملوء زيت وقرصه الملح البنات ما تنسوهاش، وكاس حليب، ونديروا la vanille البنات، نسمو الخليط تاعنا. الا كانوا عندكم قشور الليمون ضيفوهم، ما نقولكمش كاع لا، يعطوكم بنه ما شاء الله، بنه الليمون. ما عندكمش ديروا كيما انا غير la vanille. ونجيبوا زوج كيسان فرينه البنات، ما ابسط من هذه الوصفة ما كاش، بمقادير مضبوطة، وقلت لك توجديها في رمشه عين. شوفي الفيديو، ديري له حفظ وهودي، روحي لكوزينتك حبيبتي، ديريها لوليداتك، فرحيهم بيها ان شاء الله تاكلوها بالصحة والهنا. البنات شفتوا القرار تاع الدخول المدرسي، شكون اللي عجبها وشكون اللي ما عجبهاش، كتبوا لي في les commentaires. انا بعد عجبني البنات، ça y est بزاف هبلونا والله لا هبلونا، قعدنا غير واح وخر ريح بركة منا بزاف، خليهم يدخلوا يقروا شوية ريحوا، وراهم جايين غير الحفايضه وجايين. هذيك هي. شوفي حنا بكري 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 كنا ندخلوا 3 سبتمبر 2 2 سبتمبر ندخلوا نقروا، ما نقولوا لا السخانه لا والو. وتاع دروك قال لك لا السخانه على ولادنا ويمرضونا، ما كان لا سخانه لا والو. كما قالت لك واحد الاخت من طالقين لهم في الزنوق يتجاروا، هذيك ما كاش سخانه، ومن باغيين يدخلوا يقروا خفتوا عليهم على السخانه. انا بعدا ضد تاجيل الدخول المدرسي، ماذا بيا يدخلوا le 6 سبتمبر. هذه هي البنات. انا شوفوا وخلطت، درت زوج كيسان فرينه وساشيه خميره الحلويات، نخلطو هكا جيدا من المغرف، وندو ال batteur تاعنا نخلطوهم واحد زوج دقائق ولا 3، ايوا، ونكبوه في ال plat وندخلوه يطيب في الكوشة مسخنه مسبقا. نقصوا لها، زيدوا لها النار، خلوها تحمى، وبعد نقصوا لها ودخلوا الخليط تاعنا. هنا دهنوا ال plat تاعكم بشوية زبدة ورشوه بشوية فرينه باش ما تلصق لكمش. ايوا كبوا الخليط تاعكم، شوفوا الخليط البنات كيفاش يجي. ما يجي ثقيل ثقيل وما يجي خفيف خفيف. نتوما اللي عندكم plat صغير على تاعي تاع 24 على 24 ديروا فيه، تجيكم عالية. bon انا حتى في هذا 24 على 35 على 30 وجاتني ما شاء الله. خبطوا هكا البنات الخليط نتاعكم ودخلوها طيب. شوفوا البنات هنا كي طيب تجي ما شاء الله. زينوها بواش عندكم شيكولا ديروا لها زيكزاك، ما عندكم ديروا كيفي، ديروا شوية confiture شوية كوكاو من الفوق، ايوا وتاكلوها بالصحة والهنا نتوما وليداتكم. هذه هي. زينو ولا تقدو كاع تخلوها كيما هكا وتقصيها وتاكليها. هذه نقول لكم من شيء اللي قلها البحر، اللي قلها كي يكونوا الناس بزاف. هذا ما يليق لك، سني كيما هكا تاع موسكوتشو تاكلي وتوكلي. المهم نبقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم. جبت لكم هذه الوصفة، ان شاء الله تجربوها، وان شاء الله ديروا لي j'aime، ربي يحفظكم، ما تنساوش هذوك ال j'aime، وتهلاو في رواحكم في فيديو جديد، وصفه جديدة. مع السلامة البنات، تهلاو في رواحكم.